اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام.